ننتقل إلى فقرتنا الأسبوعية وهي فقرة الطبخ مع سانيتا والشيف نعيم زغيب، واللي محضر لنا إياه اليوم عن سمك الهامور المشوي بصلصة الحامض، وأنا جوعانة كثير. بنتابع. مساء الخير واهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة مع سانيتا ورق القصدير من نابكو. حلقتنا اليوم رح تكون عن السمك، كيف بدنا نشوي سمك بالفرن مع ورق القصدير. طبقنا لليوم اسمه سمك الهامور مع الخضرة وصلصة الحامض. مكونات هيدا الطبق: سمك الهامور الكامل، نتأكد أهم شيء إنه يكون منظف ومغسل مزبوط. بحاجة إحنا كمان حده فليفلة الصفراء، فليفلة الحمراء، الحامض، الكزبرة الخضراء، البصل، الشبت يلي هو الدل بالإنجليزي، الثوم، وعصير الحامض. رح نبلش أول شيء بتقطيع الخضرة، نجهزها نحطها على السمكة ونرجع نفوتها على الفرن. بنقطع بهذا الشكل. فلفل الصفراء طبقنا كتير صحي لأنه كله شوي. البصلة ومنقطعها قطع شوي كبيرة. الحامض كمان. خضرتنا جاهزة. رح نبلش هلا نحط طبقنا بالفرن، نبلش نحضره ونجهزه ونشوف كيف نستعمل سانيتا ورق القصدير. مثل ما انتم شايفين في كمان هون منشار بيسهل علينا طريقة تقطيع الورق. كمان هذا الورق معمول بطريقة مطبع، وزع الحرارة بكل السانيتا قطعة السمك أو اللحم اللي حاطينها بقلبه تتوزع فيه الحرارة بشكل متساوي. ما نكون شايفين السمكة نتأكد إنها نظيفة. بدنا ملح، نحط لها ملح على كل الميلات. زيت الزيتون، زيت زيتون كتير بيمشي مع كل شيء أسماك. نرجع نطوي الأطراف، نحشيها بقلبها لننكهها حامض فليفلة، وبنحط الباقي كله على وجهها. هلا بنشوف اي شكل. هيك كل اللحمة اللي ميلت فوق بتشرب كل خواص الخضرة. وهذا ورق القصدير سميك ما بخزق معنا. نستعمل نرجع الشبت على الوجه كله. نرجع نستعمل ونحط ورق الكزبرة. نرجع رشة زيت زيتون. هلا طبقنا صار جاهز ليفوت على الفرن. هذا الشكل نتركه مفتوح. فرن اكيد بكون مولعينه على حرارة 230. بنفوت السمكة تقريبا حسب كبر السمكة، كمان بدها تقريبا شي ساعة حسب الكبر. إذا كانت أكبر يمكن بدها شوي أكتر. بنضلنا نشيك عليها وبنشوف بقى بالفرن قديش بدها وقت. هلا صارت سمكتنا بالفرن، بدنا نحضر الصوص تبعنا يلي هو مثل ما قلنا صوص الحامض. نتأكد إنه الغاز تبعنا ولع. الحامض
حنعمل صوص بالحامضة كلها سوا مع قشرة الحامض لناخد طعمة قوية وطعمة كتير طيبة. بنقطع الحامض بطريقة كتير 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 رقيقة، واهم شي بنتأكد انه نشيل البذر منها. اهم شي ما ننسى المقلة تحترق على النار. نحط الزبدة، نرجع بنحط الحامض اللي قطعناه كتير رقيق، بنقليه مظبوط، رشة ملح صغيرة، بهار الحب، نتركها على النار لتعقد شوي صغيرة. هلا بعد شوية زبدة. الصوص بحاجة لملعقتين زبدة تقريبا، عصرة حامض حبة وحدة، واكيد بدنا حامضة تانية لناخد الشقف اللي قطعناه هون. بالاخر رح نحط لها على الوجه كزبرة خضراء بنفرمها ناعم. الكزبرة الخضراء بنحطها بالاخر تتبقى خضراء ولونها حلو، يعني بعد ما نخلص الصوص بنشيلها على النار، بنرش رشة الكزبرة عليها وبنحطها، بنرجع بنسكبها على الطبق اللي مثل رح نشوف هلا شوي صغيرة. الصلصة تبعنا صارت جاهزة، وطبقنا بالفرن السمكة كمان سمكتنا جاهزة مثل ما شفنا. طبق كتير سريع، أهم شي ننتبه ما نحرق حالنا. شايفين تبقى على وجهها. الصوص تبعنا بتكون حدا طبقنا بقلنا الكزبرة على الوجه لتبقى خضرة ولونها حلو، ونضلنا نستطعم فيها. طبقنا جاهز للأكل، بتمنى انه تحبوه، واهلا وسهلا فيكم، ونشوفكم بالحلقة اللي جاية. باي باي.